اللي محطه، بدي اوصل. اهلا وسهلا، تفضل، اهلا وسهلا، اهلا. سلامتك مدام، سلامتك. مرحبا. ايدك على هي عم سكر هذا لسه بالعلم بدها ايدك اذا بتريد. جايبين عند سيدة الحكيم الخنفوسة اللي نازل من الاول. بس سيد احترموا للحكيم السيد. حكيم اذا بتريد فحص لها ضرسك كل الليل من نيمتني هي وتزعوي. تفضل مدام، تفضل. عم زعوت السيد؟ تفضل تفضل. تلقحي هون. لا شو تلقحي؟ اذا بتريد احترم الفاظي. انت حكيم اسنان ولا حكيم نسوان؟ قالوا لها تفضلي، شو تلقحي؟ ايش بدك تتلقح وتفرجخ لك اجري لا تتحسن؟ سيدي علي هون اذا بتريد. بدي اشوف لها اياه انا. شو بدك تشوف لها اياه؟ حرام موتك لك لخليك لخليك تشوف ابرجتك ولا درسها، بدي اشوف لها درسها. ايه قول بدي اشوف لها درسها. بدي اشوف لها درسها. إيه؟ لا يا سيد طول بالك، قصصتك هيك عم تحكي معك. عادي عادي اذا بتريد عادي، بس نطولوا على اخر بالي. عادي على الكرسي الملقح. الله يا ما تخافي ما راح وجعك. وجعك؟ روح يا حنون. افتحي لشوف. ايدك على تمي. ايش زايد؟ عشان ما تحط ايدك على تمي، يعني ما بتعرف تفحص ضرسها انت غير ما تدسدسها انت؟ بدنا نشوف، بدنا نشوف لها اياه نحن. شو بدك تشوف لها اياه؟ لك يا حبيبي حاسس لا ما لك يا سيدي انت جايبتيني عند واحد ابكي فيه. لك يا سيد، اذا يا سيد. ايه ايدك ورا ظهرك. ايه افتحي تمك. لا تعرف تمك على تمك انت يا حبيبي، ما هو ليه؟ ضروري تعرف تمك على تمك، ما تكون عم تعمل first kiss انت وياه. يا خير بدنا نشوف الدرس. ايه شوفوا شوفوا، عارف عارف انا بعرف. سيد خلي الحكيم ايه شو بس. افتحي افتحي يا مدام، افتحي. لك لك لك. شوف يا انا امبارح ما نايمة كل الليل وصارت من درسها. لك على هيدي المسافة انا على ما اظن إيه؟ في عندها رصاصة طايرة. في رصاصة طايرة؟ ايه والله. حرق دين موتك يا سيدي، وانا اقول وانا عم يطيروا رصاصات فردة، تهري ما تاكلين انت ما تبلعيهم. ايش قصدك رصاصات بدك يا سيد؟ بقى يا سيدنا نحن للحقيقة بدنا نرصرص درسها، إيه؟ يعني بدنا نحط لها رصاصة محل اللي طارت. بدك تحط لها رصاصة محل اللي طارت؟ نعم نعم. إيه طيب ايش بكلفنا هالمشروع كله سوي؟ ليك في عندك نوعين من الرصاص. ايه؟ في رصاصة السوداء بتكلف 50 دولار. 50 دولار يا حبيبي موتك، 50 دولار. وفي رصاصة البيضاء بتكلف 100 دولار. لك عم موتك انت، شو 100 دولار و50 و100 دولار؟ انت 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 بالمرة انت بالمرة انت جاي تسرقني يا حبيبي؟ انت جاي تطبب العين ولا جاي تسرقني؟ لا يا خيي لا يا حبيبي انا برصص لها درسي ب 1 دولار، دلني وين الرصاصة اللي طايرة؟ دلني على الدرس بلا ما تحط ايدك. ايدك تفضلي رصاصة 1 دولار. لا لا يا لا يا سيد، لا يا لا يا فرجيني بده بارد ولا ماشي حلو؟ ماشي حلو، ايش جاي يسرقني ب 100 دولار؟ سيد ايش في؟ بعد مين مع السيد؟ السما يمين، لكن هذا بده قطع عصو. قطع عصو؟ ايه بس هون ما فينا نقطع لك عصو. لا سيد. بدي اروح على البيت احط لك فيه اسبع ديناميت. قومي يلا قومي، فيك الشفا، سلامتي.